اعترف حاكم مصرف لبنان للقضاء انه حول مصاري على سويسرا. اعتبر الحاكم انه هيدا حقه لانه التحويلات صارت قبل الانهيار ولانه الاموال اللي تحولت هي من حسابه الشخصي مش من حسابات مصرف لبنان. هالحجتين ما بيبرئوا الحاكم، بالعكس بيأكدوا علاقة هالتحويلات بتطهير اموال المودعين. بالاول لازم نعرف انه بس نحكي عن سيولة بالمصارف ما في شيء اسمه من حسابي مش من حساب البنك. لما المودع بيعمل تحويلة لبرا، المصرف بيشطب قيمة التحويل من حساب المودع بلبنان وبيسدد قيمة الحوالة من دولارات المصرف. وبما انه حساب رياض سلامة هو بمصرف لبنان، بس يحول مصرياته لبرا تنشطب من حسابه على الورق، وبيسدد مصرف لبنان قيمتها من احتياط الدولار تبعه للمصرف يلي عم بيحول عليه. بهالطريقة بتخفف التحويلات من حجم السيولة يلي بإيد المصرف. وإذا كان هالتحويل عم بيصير بالوقت يلي مصرف لبنان بحاجة فيه لسيولة، بيصير توقيت التحويلات هو المهم. بيقول الحاكم انه اخر تحويل من حسابه صار بحزيران 2016. 2016 هي السنة اللي عطى فيها الحاكم ارباح خيالية للمصارف حتى تعمل عكس يلي هو عمله، وتحول على لبنان دولارات المودعين يلي حطتها برا وتدينها للمصرف المركزي. كان الهدف المعلن لهالعمليات يلي تسمت هندسات مالية واضح: زيادة الدولارات بإيدين الحاكم حتى يقدر يحافظ على سعر الصرف. والهندسات والعمليات المالية اللي قام فيها بال2016 و2017 خلتنا نكون حاضرين لمواجهة صدمات. بيأكد اعتراف رياض سلامة بالتحويلات انه قسم كبير من هالدولارات بدل ما يستعمل للحفاظ على الليرة، استعملوا الحاكم لتهريب مصرياته ومصريات ناس تانيين لبرا. ومن هالناس التانيين أصحاب المصارف نفسهم يلي عملوا أرباح ضخمة ليجيبوا دولارات المودعين على البلد ويدينوها لمصرف لبنان، ورجعوا استخدموا هالدولارات نفسها ليحولوا أرباحهم لبرا. الخطير بالتحقيق مع الحاكم مش بس مئات ملايين الدولارات يلي حولها من حسابه، الأخطر هو أنه هالتحويل الشخصي كان جزء من عملية تهريب ضخمة لأموال النافذين بالبلد، لدرجة أنه كبر الفرق بين ديون مصرف لبنان للمصارف وبين قيمة السيولة الباقية معه من 1.9 مليار بال2015 لل 55.5 مليار دولار بال2019. هيدا الفرق يلي بيوازي 53.6 مليار هو بالضبط الخسائر يلي انكشفت بميزانية مصرف لبنان، واللي بتشكل جزء أساسي من أموال المودعين يلي طارت. وبس نطلع منيح بهالأرقام نعرف ليش عرقل سلام التدقيق الجنائي بحسابات مصرف لبنان. رغم هالخسائر الكبيرة، ما كان التحقيق مع سلامة بلش لو ما الدولة السويسرية اشتبهت بتحويلات مرتبطة بتبييض أموال وفساد. مصدرها حسابات حاكم مصرف لبنان وخيو رجا ومعاونته مريان الحويك. بلغ حجم الإيداعات الموجودة باسم رياض سلامة وخيو رجا 446 مليون دولار، مضيف لها 340 مليون دولار باسم مساعدته مريان حويك. بعد بكير نحكم على هالاتهامات، بس بقاء رياض سلامة بموقعه بظل التحقيقات معه باتهامات من هالنوع رح يزيد من حدة الانهيار الاقتصادي، لأنه رح يصير أصعب على لبنان يطلب دعم دولي أو يتفاوض لإعادة هيكلة الدين مع الدائنين الأجانب، بالوقت يلي حاكم المصرف المركزي مشكوك بأمره.